يا شباب عاملين ايه؟ والنهارده هنلعب في لعبة ماينكرافت. النهارده هنلعب في عالم جديد، بس مش عالم جديد جديد قوي. لا، ده عالم جديد قوي. ليه يا شباب بقول كده؟ طبعا قبل ما اقول لكم المفاجأة، ايه رأيكم في السكن بتاعي؟ حلو. بصوا، حطيت على كريبر، على جيت باك. طبعا اللي وراكم ده جيت باك، بس ده فاكرينه ان ده فراشة، بس ده فعلا جيت باك، بس هو عمل زي تصميم فراشة كده. المهم، قبل ما نبدأ المقطع، حط لايك واشترك في القناة وفعل جرس الإشعارات علشان يصلكم كل جديد. وما تنساش بقى يا عزيزي المشاهد تكتب لي تحت في التعليقات أي حاجة تعجبك في الفيديو ده، وإن شاء الله لو أي حاجة عجبتك في الفيديو ده هتبقى حاجة أسطورية. ويلا بينا يا شباب من غير كلام كتير نخش في الفيديو. اوكي يا شباب، طبعا احنا دلوقتي داخلين على احنا عايزين بقى نستكشف البحر يا شباب. تعرفوا ليه نستكشف البحر؟ تعالوا. طبعا يا شباب في حاجات رهيبة واسطورية جوه. طبعا يا شباب في حاجات رهيبة واسطورية. اوكي، فاحنا بقى عايزين نخش بقى ونعمل حاجات اسطورية وحاجات رهيبة، بس الاوتو جامب ده مش عايزني خليني اعمل حاجة. لحظة واحدة يا شباب، فخليني بس اظبط اوكي يا شباب، انا عم شلت الاوتو جامب. طبعا اللي انا علمت لكم عليه ده المحيط ده فيه حاجات سرية جوه، فخلينا نبدأ. يلا ليتس جو. طبعا يا شباب هتنبهروا، بس انا اول مرة ادخل العالم الجديد ده، سيد رهيب. ايه ده شباب؟ في حاجة جوه. اوه ماي جاد! ايه ده شباب؟ في ايه؟ لحظة واحدة يا شباب، لحظة واحدة، خليني اعمل مكان بيسفول. لا والله اقسم بالله. طب لحظة واحدة يا شباب، خلينا نطلع فوق. انا عايز اعمل العالم بيسفول عشان مش عايزين وحوش. عايز الدنيا تبقى تمام. اوكي يا شباب، طبعا احنا دخلنا. طبعا انتوا عارفين قوي ان احنا مهمتنا ان احنا نخش المقبرة. واو يا شباب، لوك، شوفوا الجمال ده. دايم عليكم يا شباب. طبعا يا شباب انا بنقص هيلسي بس مش مهم. يا على المعبد، يا نهار ابيض يا شباب. واو على المعبد. طبعا يا شباب في لايت بيكون لايتات كده. طبعا خلينا نشوف التصميم، مش مهم. لو مت هرجع تاني في نفس المكان. شباب انا هتدمج. لا انا شكلي هتدمج لحظة واحدة، خليني اطلع فوق. الدمج هيطلع لي. طبعا يا شباب خلينا نهيل، بس هي تهييلة شوية. طبعا يا شباب عايز اهيل بس شوية. اوه ماي جاد يا شباب، لوك، شوفوا يا شباب، والله دايم حاجة حلوة. وده مقبرة كبيرة طويلة عريضة، مش عارف اللي عملها دي حاجة أسطورية. طبعا يا شباب أنا ما اكتشفتش بس المقبرة، بس المقبرة دي شكلها كبير، أنا هستكشفها طول حياتي. بس ما مشكلة إن مفيش بابل. أوكي. طبعا يا شباب بتدمج بس هو الحمد لله عادي. المهم خلينا بس يا شباب نروح نستكشف المكان. طبعا المقبرة دي حلوة، ودي احسن مقبرة شفتها في التاريخ. طبعا انا ولا مرة يعني بصوا فافهمكم، يعني انا ولا مرة ما شفتش مقبرة في ماينكرافت، مقبرة مائية تحت المية يعني. طبعا يا شباب احنا خلينا نستكشف المكان ده، ودي كتير قوي.
طبعا في اماكن كتيرة. احنا في مكان فوق، شفتوا يا شباب في اماكن كتيرة. قلت لكم ان في اماكن كتيرة احنا لسه ما استكشفناهاش. شوفوا، اتفضلوا. ايه ده؟ طبعا يا شباب انا هشوف ايه اللي عندي ده. طبعا يا شباب صابتني حاجة زي المعلقة، عاملة زي المعلقة، بس انا مش عارف ايه هي يا شباب. طب انا المهم عايز اطلع، انا مش فاكر المكان اصلا. ياه. طبعا يا شباب خلينا نسبح الحمد لله الحمد لله الحمد لله. طبعا دولفين. واو واو يا شباب انا بقيت دولفين طبعا. لا بقيت دولفين، ايه قصدي، حلو الدولفين ده. طبعا ماي جاد في كهف. واو واو جاد دام. طبعا في اوبسيديان يا شباب. واو طبعا يا شباب في اوبسيديان، واو رهيبة جدا. طبعا السيد زي دي ممكن تساعدك في اي حاجة انت عايزها. وفي ايرون يا شباب. واو انا بجد بجد انبهر، انا كبهير انبهرت. طبعا يا شباب كلكم هتضحكوا على الكلمة دي، بس انا بقول لكم الصراحة انا كبهير انبهرت. طب خليني بس طب خليني بس هيل يا عم المية. طبعا يا شباب خلينا بس نروح فوق، خلينا بس نشوف اللي فوق. طبعا يا شباب دي مكان كبير، ده مكان كبير قوي، فجاد ديم حلو. خلينا بس يا شباب نطلع. طبعا يا شباب الليل بقى ما بدأش يليل، بس انا بحاول اجيب بابلز وهيل عشان انا عايز استكشف كل الحاجات اللي في البحر. طبعا يا شباب احنا استكشفنا المقبرة دي. طبعا يا شباب المقبرة دي طبعا احنا ممكن هتكون في بوابة تانية، بوابة وراها، فخلينا بس نستكشف عشان دي أول بوابة، أول وآخر مرة أشوف معبد. طبعا وفي شعاب مرجانية وحاجات كده. لحظة، دي نباتات البحر دي اللي بتعيش في البحر. ايه ده؟ وات شباب لقيت سفينة. جاد دايم والله يا شباب اني انا محترف باركور، قصدي انا محترف استكشافات. واو حلو يا شباب. واو طبعا يا شباب خلينا في تشيست، بس انا عايز هيل. لا ارجوك والنبي. طبعا يا شباب في اذان الظهر، بس انا هعمله بعدين بعد ما اخلص الفيديو اعمله طبعا عشان احنا مسلمين فاحنا بنصلي. خلينا بس يا شباب نهيل، وطبعا لما اخلص تهيل نلحق يا شباب نروح على التشيست اللي هنا. طبعا خلينا نروح سريع نستكشف السفينة دي. طبعا انا استكشفت اهم حاجة تشيست، ممكن التشيست فيه حاجات. 3 2 1. ايه ده؟ وات تريجر ماب؟ لا شباب لحظة واحدة، مكتوب هنا بيقول في تريجر ماب، يعني كان خريطة الكنز. واو يا شباب انا بحب الحاجات الاسطورية دي. خلينا بس ناخد الكتاب ده. تريجر ماب، التريجر ماب. بس يا شباب طبعا خلينا نطلع فوق مادام احنا خلصنا مهمتنا تحت البحر. ممكن يا شباب اكيد هيطلع لنا حاجات اسطورية، فطبعا ايه ده؟ معلومة عليها شباب، في حاجة متعلمة عليها بالعلامة الحمراء. طبعا يا شباب خليني بس اشيل ده عشان اخليه اسبح هناك في الطريق علشان الخريطة بتعيقني. طبعا يا شباب انا لو هجيب نكريتيف بوت
لحظة يا شباب، لحظة واحدة، خلينا نشوف في الخريطة. طبعا يا شباب احنا في البحر. طبعا هنعمل ايه بقى؟ طبعا هنروح فين؟ هنروح هنا يا شباب، هنروح هنا طبعا. اوكي يلا بينا يا شباب، ليتس جو. طبعا يا شباب انا متحمس جدا ان انا هروح اجيب خريطة الكنز. انا مش مصدق يا شباب، خريطة الكنز هتبقى اسعد حاجة في حياتي. افرض لو لقيت جولدن ابل مطور يا شباب. طبعا هو قاصد الجزيرة دي صح؟ قاصد الجزيرة دي؟ يا شباب قاصد الجزيرة دي، الجزيرة اللي قدامنا. فخلينا يا شباب من غير كلام كتير خلينا ننطلق. طبعا يا شباب حلو، خريطة الكنز حلوة، بتوديك على مكان الكنز. فطبعا اسطورية وحاجات. لو في حاجة يا شباب، طبعا احنا هنقدر نجيبها من الكريتيف. معلش علشان انا اول مرة العب دي. طبعا يا شباب خلينا نروح. العلامة الحمراء بتدل على حاجة تحت هنا شباب، بتدل على حاجة تحت الارض. خلينا نحفر يا شباب، خلينا نحفر بس ما تقولش يا بس. احنا بقى محتاجين بس حاجات، محتاجين دايموند بيك اكس. فيلا بينا يا شباب نرجع لكم تاني. اوكي يا شباب طبعا جبت دايموند بيك اكس في الكريتيف. انا مش مصدق، بس انا عايز اروح اشوف تحت اللي في القرية. بصوا يا شباب لحظة واحدة، انا بحفر على نفس المكان اللي اتعلمني فيه. لحظة واحدة، ممكن تبقى غلط، تطلع غلط. يا شباب ممكن تطلع غلط. خلينا نجيب الدايموند بيك اكس. خلينا بس يا شباب نكسر نبدأ. طب خلينا بس يا شباب نطلع فوق علشان انا في حاجة مش فاهمها، لان في مشكلة. المشكلة دي ان انا بحفر في الطريق، ممكن يطلع لي كنز. مش هتقولوا لي يا شباب دي مش المشكلة، بس هتبقى مشكلة كبيرة. افرض يا شباب لو انا طلعلي حاجات اسطورية وخرافية عمركم ما شفتوها. لحظة واحدة، خليني بس اطلع على خريطة الكنز عشان اشوف هنحفر فين. طبعا يا شباب هنحفر عند الساند. طبعا انا مش مصدق، انا اول مرة انا عايز اشوف يا شباب خريطة الكنز. اول مرة عايز كنز يا شباب. افتكروا بقى، اكتبوا لي تحت في التعليقات يا شباب توقعاتكم. تتوقعوا ايه هيطلع لي في الكنز لما احفر هناك؟ ايه اللي هيطلع لي؟ زومبي ولا كريبر ولا تشيست مليان حاجات اسطورية ممكن نحتاجها في المستقبل؟ جولد. واو يا شباب، واو، اسطورة. انا بقيت اسطوري. وممكن يكون ده كنز. لو كان لحظة شباب، افرض لو كان الكنز. طب خلينا بس يا شباب نكمل حفر. احنا بنحفر في المكان المناسب. احنا بنحفر في المكان المناسب. طبعا يا شباب معايا الجولد. طبعا مش عارف هي الجولد دي حاجة مناسبة. طبعا مش هنقدر نكسر البيدروك، فانا عندي فكرة افضل. خلينا وات هاو يا شباب، هاو. لحظة واحدة، بتفولي علينا يا خريطة. طب لحظة واحدة، طب ما انا عندي فكرة احسن بكتير يا شباب. خلينا بس نحط الحاجات اللي احنا مش محتاجينها. طبعا يا شباب احنا مش محتاجين الحاجات اللي احنا بنعملها دي، بس اللي هنحتاجه ده. طبعا يا شباب هنعمل كريتر. اوكي يا شباب طبعا احنا دلوقتي خلينا بس نشوف هتطلع حاجات سرية. طبعا لقيت سند، طبعا هتطلع حاجات سرية. فيلا 3 2 1. لا
what how يا شباب، لحظة كده ثواني. طبعا يا شباب اتضحك عليا بكل سهولة. تعرفوا ليه يا شباب؟ هقول لكم. عشان انا المفروض ان خريطة الكنز يدللي على الكنز، ففي الاخر يا شباب طلع الكنز ولا حاجة. طبعا حاجاتي كلها ضاعت بسبب الكنز، خريطة الكنز الكدابة دي يا شباب. شوفوا خريطتي كلها ضاعت، حتى واسبني في مكان تاني. شوفوا يا شباب، يعني خريطة الكنز طلعت اي كلام. طب ممكن يكون يا شباب خريطة الكنز هي فطبعا يا شباب ممكن يكون خريطة الكنز، قصدي الكنز يطلع الجولد. والله لو انتوا عرف تعليقاتكم صحيحة هعمل له قلب. فكده يا شباب نكون خلصنا المقطع. فأتمنى منكم، أحب أنزل لكم مقطع جديد إن شاء الله بكرة. فقبل ما نبدأ قبل ما ننهي المقطع، حطوا لايك واشتركوا في القناة وتفعلوا جرس الإشعارات عشان يصلكم كل جديد. ومتنساش تكتب لي تحت في التعليقات توقعاتكم ايه. يا هل ترى الكنز بتاع هل خريطة الكنز بتدل على الجولد ولا على ولا حاجة؟ يعني طبعا انا كسرتها بالكريتيف عشان استكشف. طبعا هرجع سرفايفل طبعا، يعني مش ممكن بصراحة. فيلا بينا يا شباب، اكتبوا لي تحت في التعليقات. ويلا بينا يا شباب من غير كلام كتير، سلام.